محمد أحمد حامد محمود أحيد وحيد حزب الله ماحن حاشر عاقب طه ياسين طاهر مطهر طيب سيد رسول نبي رسول الرحمة قيم جامع مقتف مقفي رسول الملاحم رسول الراحة كامل إكليل مدثر مزمل عبد الله حبيب الله صفي الله نجي الله كليم الله خاتم الأنبياء خاتم الرسل محي منج مذكر ناصر منصور نبي الرحمة نبي التوبة حريص عليكم معلوم شهير شاهد شهيد مشهود بشير مبشر نذير منذر نور سراج مصباح هدي مهدي منير داع مدعو مجيب مجاب خفي عفو ولي حق قوي أمين مأمون كريم مكرم مكين متين مبين مؤمل وسول ذو قوة ذو حرمة ذو مكانة ذو عز ذو فضل مطاع مطيع قدم صدق الرحمة بشرى غوث
गाइस, गयास, नियामतुल्लाह, हदीयतुल्लाह, उर्वतु वस्उस्का, सिरातुल्लाह, सिरातुल मुस्तकीम, ज़िक्रुल्लाह, सैफुल्लाह, मुस्तफ़ा।